السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. تعالوا النهاردة نعمل طواجن مكرونة بتاعة المحلات، طريقة حلوة قوي قوي. اول حاجة جبت كده حلة فيها مية مغلية، وبدأت كده احط فيها معلقة كبيرة من الملح ومعلقتين كبار كده من الزيت، وهقلبهم كده كويس وهسيبها لغاية ما تقلب تاني. وبعد كده هنزل عليها بكيس مكرونة او نص كيلو من المكرونة. تمام، المكرونة اللي هي البنة او الاقلام. تمام، بعد كده نقلتها على عين تانية، وبدأت كده اجيب كزرولة عشان ابدأ اعمل الحشوة بتاعتي. هحط كده معلقتين من الزيت معاهم معلقة مثلا من السمنة، دايما بحب استخدم الزيت والسمنة مع بعض. تمام، حط كده قطعة صغيرة من السمنة و يسخنوا كده معايا. وانا طبعا مجهزة معايا طبق كده مليان خضار، معايا بقى بصل وفلفل اخضر وفلفل احمر وتوم وكمان طماطم. الكميات زي ما انتوا حابين عادي جدا. تمام، هبدأ كده انزل الاول بالبصل والثوم مع بعض، اقلبهم كده كويس لحد ما يتبلوا كده معايا وريحة الثوم كده تطلع. وهبدأ كده انزل معايا ب رشة كده صغيرة من الملح، رشة صغيرة من الكزبرة الناشفة، وكمان رشة صغيرة من الفلفل الاسود مع البصل. وهو بيتشوح بتدي ريحة حلوة قوي قوي. تمام، الكزبرة والفلفل الاسود ورشة صغيرة قوي من الملح عشان تدبل معانا البصل بسرعة. بعد كده معايا قطعة صغيرة خالص من صدور الفراخ، حوالي نص صدر فرخة او حوالي 200 جرام بالظبط. تمام، قطعتهم قطع صغيرة جدا. ولو حابين تعملوها باللحمة المفرومة هتحطوا بدل الفراخ لحمة مفرومة، مفيش اي مشكلة، برضو ربع كيلو او اي كمية موجودة عندكم. تمام، بعد كده بعد ما لونها كده بيغير الفراخ، ببدأ كده انزل بالطماطم وكمان الفلفل الاخضر والاحمر. ده فلفل اخضر واحمر اللي هو البلدي العادي، مش المستورد، يعني مش الفلفل الالوان. تمام، بعد كده حطيت الملح، حطيت كمان شوية من بهارات الفراخ، طبعا عاملاها معاكم كتير على القناة. وحطيت كمان فلفل اسود وشوية كده من الكاري وشوية من الكركم. تمام، حطيت كمان معلقتين كده كبار من الصلصة المعلبة او صلصة بيتي عادي مفيش مشكلة. وهحط كده شوية من المية ويقلبهم كده مع بعض عشان المية كده تخلي المكونات معايا كده تستوي بسرعة وكله كده يندمج مع بعضه. تمام، هقلبهم بقى كده كويس، وطبعا بحط رشة صغيرة قوي من السكر عشان طالما حاطين طماطم يبقى لازم نحط رشة صغيرة قوي من السكر. بعد كده جبت حاجة تانية معايا وحطيت فيها كده شوية من الزبدة على سمنة. تمام، ليه؟ عشان هنعمل بشاميل اقتصادي جدا، كوباية واحدة من الحليب هتعملي البشاميل ده. تمام، عايزه اقول لكم الكميات اللي انا عاملاها، عامله حوالي 5 طواجن. تمام، من المكرونه بالحاجات البسيطه اللي انتوا شفتوها معايا في الفيديو كده. بعد ما حطيت السمنه، انا حطيت حوالي 4 معالق كبار مليانين من السمنه، حطيت عليهم 4 معالق كبار، المعلقه تكون هرميه كده من الدقيق. تمام، هبدأ كده اقلبهم مع بعض كويس. لو لقيتي كده الخليط يعني مش ماشي معاكي كده، مش طاري معاكي وبيكلكع، فبتحطي كده نقطة بس من الزيت عشان يفك كده معاكي زي ما انت شايفة. تمام، ويا دوبك يعني يعملوا فقاقيع كده او يبدأوا كده يسخنوا معايا. تمام، ببدأ انزل بكوباية واحدة من الحليب. عايزة اقول لكم دي علبة الحليب كان فيها كوباية واحدة بس. تمام، انا زودتها بالمية. تمام، يعني كوباية واحدة من الحليب زودتها لحد لتر كامل من المية، وضفتها على الدقيق والسمنة اللي حطيناهم مع بعض. تمام، بعد كده احط مكعب واحد من مرقة الدجاج او مكعبين زي ما انت حابة، وده ضروري جدا عشان يظبط معايا الطعم لاننا مستخدمين حليب قليل خالص. حطيت كمان مثلثين من الجبنة المثلثات، برضو هيعزز معايا القوام وكمان الطعم. تمام، ده كده البشاميل الاقتصادي. تمام، نقدر نقول عليه اقتصادي جدا جدا. ممكن بدل المية نحط شوربة. تمام، يعني نحط كوباية واحدة من الحليب قصادها 3 كوبايات من الشوربة، او كوبايتين حليب وقصادهم كوبايتين شوربة او مية زي ما انتوا حابين. اهم حاجة نظبط الملح، نحط شوية ملح وفلفل اسود، نحط مكعب مرق عشان يطعم معايا الطعم ويعلي التيست شوية مع مثلثين الجبنة المثلثات. تمام، بعد ما بيغلي معايا كده ويتقل ببدأ كده اطفي عليه، وكده بيبقى جاهز معايا للشغل على طول. المكرونة بقى بتاعتي بعد ما اتسلقت صفيتها، سلق كامل. تمام، بعد كده حطيت عليها الفراخ.
اللي احنا كنا عاملينها، وحطيت عليها كده شوية من البشاميل، وبنقلب كله مع بعضه. يعني مش زي المكرونة بالبشاميل اننا بنحط طبقة مكرونة تحت والحشوة في النص وكده، لأ، بنقلب كل المكونات مع بعض زي ما انتوا شايفين كده، معاهم شوية من البشاميل. بعد كده جهز الطواجن. الكمية دي تعملك 5 طواجن مرتاح جدا، يكفوا 5 افراد. تمام، انا عملت 4 طواجن، والكمية الاخيرة يعني ولادي حبوا ياكلوها كده من غير بشاميل، فسبتها لهم كده في طبق لوحدها. تمام. بدأت كده اجيب الطواجن واعبيها بالشكل ده كده. الميزة برضو في الطريقة دي انك تقدري تستخدمي اي كمية فراخ او لحمة زي ما انت حابة، مش مقيدة بكمية معينة. يعني وصفة اقتصادية جدا جدا، خصوصا مع البشاميل اللي احنا عاملينه بطريقة برضو اقتصادية خالص. هبدأ كده اعبي كل الطواجن بنفس الطريقة دي نفس طريقة المحلات بالظبط. لو بتشتروا مكرونة بالبشاميل من المحلات بيكونوا عاملينها بالطريقة دي، وبرضو بنفس طريقة البشاميل. هبدأ كده اضيف البشاميل على الوش كده واوزعه كده بمعلقة صغيرة. تمام، وبحيث ان هو كده يكفي معايا كده كل الوش بتاع الطاجن بتاعي. ممكن تتقلوا كمان البشاميل عن كده، انا كنت مخففاه شوية. طبعا انا كنت مشغله الفرن وسايباه يسخن شويه، عشان اول كده ما احط فيه المكرونه تغلي كده معايا بسرعه والوش بتاعها يتحمر. بشغل بس الشوايه عشان الوش كده بتاعها يتحمر ويديني لون حلو. تقدروا تحطوا طبعا جبن كده من على الوش، جبن مشكله او جبنه موتزاريلا زي ما انتوا حابين. بس انا سبت الوش كده، احنا بنحب طعم البشاميل لوحده كده بيكون حلو جدا جدا. دخلتهم بقى الفرن، اول ما اخدوا معايا لون حلو كده خرجتهم زي ما انتوا شايفين، لونها حلو قوي، طعمها بالظبط زي بتاعت بره، زي ما بنشتريها كده من بره، برغم ان هي اقتصاديه ومش مكلفه خالص، بس طعمها زي بتاعت المحلات بالظبط، لان المحلات طبعا مش بتكلف الحاجه قوي زي البيت. كده طلعت معايا وهديت شويه، الطاجن حلو قوي قوي. عايزه اوريها لكم كده من جوه، بجد جميله جدا، تعجب الاطفال قوي وتعجب اي حد بيحب ياكل من بره، هتعجبه قوي. جربوها وان شاء الله تعجبكم جدا. متنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس على الكل لو حابين يوصلكم مني كل فيديو جديد. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، ومع الف سلامة حبايب قلبي.